الطاجين ماشي ماكله، الطاجين مزيج ما بين الختوريه، التعليكه، المذاق، وهادشي اللي غتلقاوه في هاد الطاجين. وصفه وحده غادي ديروا منها جوج غداوات، كتقدروا ديروا بها طويجين وتقدروا ديروا الباقي في المجمد وتخليوه حتى نهار اخر. اول حاجة كناخذ الصدر ديال الدجاج تقريبا واحد نص كيلو، زدت معاه الثومه، الربيع، غنزيد العطريه اللي هي التحميره، الكمون، القزبر يابس، سكينجبير، البزار وشوية الملحة، ثوم بودره، وكذلك التوابل ديال الدجاج. هنايا خديت واحد 3 البطاطات كنحكهم وكنصفيهم مزيان وكنزيدهم داك الخليط وكنمعكهم مزيان وكندير منهم كويرات. في الطاجين درت la sauce ديال مطيشه مع الشرموله ونفس العطريه اللي درت في الدجاج، وغادي نخليها حتى تختار شوية، ثم كندير فوق هذوك الكرات ديال الدجاج وكنزيد فوقهم فلفله مشوية، واراك ليا التعليك والبنه اللي خطيرة جدا جدا.